تحياتنا، رجعنا لكم ب vlog جديد. ان شاء الله بتكونوا حبيتوا ال vlog تبع امبارح. رح جرب هلا انا قد ما في يصير نزل vlog ات اكثر، والدليل انه هي انا عم بشتغل وصور كرمال نزلكم vlog ات اكثر. اليوم ال vlog هلا طالع بعد شوي على Dunkin' Donuts، الشباب فوق قاعدين ناطريني، ما بعرف شو رح نعمل الليله، بس رح صور لكم كل شيء رح نعمله. okay، هيك basically رح يصير، رح يكونوا ال vlog ات هلا تبعي انا تصور لكم يعني. يلا خليني نغير ثيابي. okay، خلصت لبس guys، هلا خليني ضب اغراضي تنقدر نمشي. يلا. يلا guys، let's go. ضبينا اغراضنا، خلصنا، خلينا نمشي، وشو بيصير معنا رح تشوفوا كل شيء. انا حصير جرب نزل vlogs انه اكثر اكثر vlogs، انه قد ما في رح جرب بصير نزل، لانه بعرف خيي انا مقصر، انا مقصر كثير معكم، بس شو بعمل انه عن جد ما كنت عم بفضل. بس هلا رح جرب قد ما في يصير نزل اكثر vlogs، وبوعدكم عن جد كل شيء بقدر صوره رح يصير صوره ونزل. okay، تما اقطش بقى على اليوتيوب مثل ما كنت عم بقطش قبل، بس بتمنى انتم تدعموني كمان، يعني subscribe و like على كل فيديو. يعني هيدا الفيديو هلا اللي مش عامل subscribe please ينزل يعمل subscribe، اعملوا معروف، و like للفيديو كمان. يلا واصلين على Dunkin' فوق، كمان رح بلش اعمل مونتاج بهيدا الفيديو اللي هلا عم صوره، وعلى الارجح هيدا رح ينزل يا اليوم يا بكره maximum، يعني من بعد او من بعد ال vlog اللي نزلته اليوم بيومين. so يلا، hope بتحبوه كمان لهيدا الفيديو. واذا بدكم اكتبوا لي بال comment اذا في شي فيديو معين حابين اعمله تعملكم اياه، اعطوني انتم افكار حابين تشوفوها يعني تا انا اعملها. يلا بشوفكم بس اوصل على Dunkin'. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have هلا خلصنا من Dunkin' مثل ما شفتوا، وهلا ما بعرف رايحين لوين، ما بعرف كمان رح ترجعوا تعرفوا كل شيء. يعني عم بقول لكم اليوم ما في ولا plan، مش مقررين شيء. so طالعين هلا، في رفيقنا بده يحط السيارة يرجع يكفي معي، من بعدها ما بعرف شو ال plan. هي سيلو صار معي بالسيارة. Hi guys. Hi. okay so يلا تابعوا ال vlog للاخر please. okay، هلا عم بمنتج لكم ال vlog اللي رح نزله، يعني اللي هلا رح تكونوا عم تحضروه. هي انا قاعد عم بمنتج هلا، هيدا سيلو قاعد هون وخليل نايم مسقع يقبرني ان شاء الله. كوكوزاكي اجى. كوكوزاكي كان عم يجيب لي ال charger، هي اجى. ورح جرب قد ما في يصير نزل vlog بسرعه مثل ما قلت déjà قبل. يلا خليني كفي مونتاج بلا ما نلتهي كتير. I see the light inside you, brighter than the skies. اللي صار جينا عند روي هلا، قاعدين عنده، جبنا اغراضنا معنا، ماشي على الخفيف. هول الشباب روي زاديكيان ما بتعرفون، كوكوزاكي سيلو بعده معي، طارق مثل عادته. Yes. Okay، فهلا رح انهي ال vlog، ما حكفي بقى تصوير. ان شاء الله بتكونوا حبيتوه، like و subscribe و share للفيديو.